فيليب دلوقتي عايزاك تقلد ماما وهي بتفاصل. ماشي. ماشي. السلام عليكم، بكم دارس؟ وعليكم السلام. ده 100 جنيه يا حاجه. ب100 جنيه؟ ازاي يعني؟ شوف بربع جنيه بربع جنيه مره واحده. اه لا يا حاجه اخرها 100 جنيه. وعشاني عشان وشك ده يا حاجه 200 جنيه. عشان شكلي حلو. عشان شكلك زي القمر يا حاجه. 100 جنيه خلاص. لا بالعشرة، وانا حنشتري واكله اصحابي واكله اهلي واكله اخواتي، حنشتري كل يوم. يا ابن اللعيبه والله شاطر. لا يا حاجه 100 جنيه برضه. 10 جنيه يا حاجه، 10 جنيه حد يفصل ب 90 جنيه؟ ماشي. حنسيب بلد بالنص ماشي. ب50 جنيه. انت عرفت ان اسم البلد بالنص كمان 50 جنيه؟ خلاص ماشي يا حاجه، عشان سماحه وشك دي يا حاجه خديها ب 50 جنيه. 50 جنيه